بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه التلاوة في يوم 9/3/1433 هجرة بالبر برنيه بصوت الفقير إلى الله دحيم الحماد بحضور الأخ محمد والأخ مطر، بارك الله فيهم. الله يوفقكم إن شاء الله. بس الله يغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، كما نسأل عز وجل أن يعافينا في أبداننا ويعافينا في أسماعنا ويعافينا في أبصارنا، ونسأل عز وجل أن يغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بارك الله فيك.